السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ الحمد لله. أهلا وسهلا بالمشاهدين والمتابعين. وإن شاء الله تكونوا عم تستمتعوا وتستفيدوا من الحلقات اللي عم نحاول نخرج هلأ في رمضان. حكينا كثير عن السوق يعني والماركتس والفرص اللي متوفرة، وأعتقد يعني هذا الشيء مهم إنه حتى واحد خلينا نقول يوسع آفاقه ويعرف يفكر يعني إيش في، يعني وين ممكن يتجه بإنشاء شركته الخاصة. اليوم بدنا نحكي عن الانترتينمنت سيكتور، الترفيه بشكل عام والإعلام. في طبعا الإعلام والترفيه هو واحد من المجالات الكتير مهمة في في الوطن العربي. كل تلاقي من تلفزيون ليوتيوب لمسلسلات، ولممثلين وقنوات وبرامج. راح نستعرض اليوم أول شيء عنا الميوزك بزنس، يب. بعدين اونلاين ستريمينج، بعدها جيمينج، بعدها في عنا الببلشنج، بعدها رح نستعرض الانيميشن، بعدين اخيرا اليوتيوب بسموه الكونتنت كرييشن. فايش رايك محمد بهالموضوع؟ اي حلو البريك داون حلو. هلا في كثير مجموعه وبيوز مشان ما يحس المتابعين بالملل او يضيعوا. في كثير تشابه وكروس بين different sectors. راح نعطي بالاخير راينا وين ممكن حاليا حسب الليفل الفاندنج والانفستمنت، وين واحد ممكن يكون يدخل بهالقطاع هذا. فبتصور هي احدى التوبكس اللي بتهم بالعالم العربي. فيلا خلينا نفوت بالمواضيع اللي حطيناها بالبريك داون اللي انت حطيته. سو ليتس ستارت مع الاول توبيك. اول توبيك هو ميوزك ستريمينج، اللي هو الموسيقى. ميوزك. نعم. ال- الموسيقى نحن عندنا شركة معروفة اللي هي شبيهة السبوتيفاي في المنطقة، اسمها أنغامي. والام بي سي يعني هي لها حصة يعني من الشركة حاليا. عددها حاليا رقم واحد في المنطقة. وصل لهم فترة يعني عم بيشتغلوا في هالمجال. ما عم بعرف أنا إذا في مجال للمنافسة بموضوع الميوزك ستريمينج. هو موضوع يعني مشربك ومعقد، يعني في كتير يعني بتعلق أعتقد الصفقات يعني اللي بتصير بين الشركة وبين دور الإنتاج في تماما. المنطقة. فبدها كتير يعني خلينا نقول بدها كابيتال، يعني شوي كابيتال انفستمنت يعني حتى تقدر توفر كل هالكونتنت، يعني توفره على البلاتفورم تبعك. صحيح. هلا في مثلا آم، نموذجين، خلينا نقول ناشئين او ماشيين بالسوق. عندك ممكن يعني ناحيه النيو كامرز يجوا مثل اذا بتابع مثلا في بلاتفورمز تعطي ميوزك مجانيه. هي تجي مثل خليفه او بعد ماي سبيس، الماي سبيس بابل. اي ثينك اسمها واحده منها ساوند كلاود. فهي مجانيه، انت كشخص ككرييتر بتحط الميوزك تبعك هناك مجاني كليا، او ممكن يعني تحاول انك تجيب منه متابعين لتبني شوي شوي البراند تبعك. فيعني هي ممكن اذا في شغف بالمنطقه العربيه لهالموضوع، فممكن انه نوع مثلا منصه مجانيه بتدعم او بتحاول تشهر ناس جداد. بس مثل ما قلت اسماعيل، الكونتنت لما بيكون استابلشت فنانين معروفين ولهم عقود، او مثلا عقودهم مع شركات او اندفجوال، في اوفر هيد لا باس فيه لحتى تقدر تجيب اسماء، بتجيب اسماء كبيره مشان تخليها اكسكلوسيف او لتنشر تحت هالمنصه هي. يعني انا عم بشوف مثلا بسموه الاندبندنت كونتنت كريتورز، يعني خلينا نقول المطربين او حدا يعني عنده شيء بده يقدمه وما عنده هالتمويل الكبير. فاول منصه بفكروا فيها هي اليوتيوب، بيعملوا فولوينج على اليوتيوب. بعدها ممكن يعني هذا ممكن يفتح فرص تانية انه يتعاقدوا مع شركات او
تماما يعني حتى يضلوا اندبندنت. فالاندبندنت كرييترز او كتكنولوجي بيست، كبلاتفورمز، هل بتحس انه هو سوق صعب يعني يدخل له؟ صعب اكيد، وبسبب التنافس الشديد. وثاني شيء وفي كثير يعني في كثير بروفايدرز. امتى بتصير الفرق؟ انه لما بتصير تعطي شيء محروف او مختلف عن اللي موجود بالسوق. فمثلا في مجال الميوزك والصوت كثير مهم نوعيه الصوت. اذا انت شخص بتابع هالموضوع هذا، نوعيه الفايل فورمات والكمبريشن، او ما في كومبريشن، را مان ورا، كيف تعمل له ستوري. فممكن يعني بهالمجال كثير تضيق انك تكون تميز انك تعطي شيء هاير كواليتي، بس بضل عندك التنافس على الكونتنت. مين راح يجي يحط عندك الكونتنت هذا؟ فبتصور الموضوع شوي اصعب من انه، يعني صعب شوي التنافس بهالمجال هذا، لانه well established، يعني one of the most competitive sectors بهالمجال. تمام. يعني الانتقال من الموسيقى للتلفزيون، هلا احنا حديثا طبعا دخل نتفليكس على المنطقة، بلش يدخل في قوة يعني، وبلش حتى يدعم مسلسلات، او يدعم انتاج يعني محلي على منصته. فطبعا المقابل له العربي هو ستارز بلاي، بس كمان صار لهم فترة في السوق. بس عم بحس يعني كتي في، يعني خلينا نقول منصتين رسميات، هدول المنصتين حاليا رسميات الرقم واحد. طبعا في منصات تانية مثل اللي بتطالع الام بي سي مثلا، عندهم شيء اسمه شاهد او شاهد في اي بي، كمان سبسكريبشن بيس موديل، بيطالعوا مسلسلات حصرية فقط، يعني ما بتنعرض على التلفزيون، بتنعرض على هالمنصة. او كان عندهم مثلا انه بيطالعوا الحلقات، مثلا اما تنزل الحلقة بيطالعوا الحلقة على المنصة تبعتهم الخاصة. فهدول اللي مثل بيقولوا السبسكريبشن channels، يعني بلاتفورم مرتبط في قناة تلفزيونية أو يعني ميديا بلاتفورم. فأنت شايف، وكمان أنا شايف في تنافس كبير في هالمجال يعني. صحيح، في كثير كمان عرض هون بيجيك، مثل ما قلت محطات التلفزيون نفسهم لهم ابلكيشنز، وثيرد بارتيز مثل نتفليكس او غيرهم في لهم ابلكيشنز. وفي عندك السبيشالتي كونتنت كريترز اللي هم مثلا في اتش بي او، في ستارز، هذول لسه بيجوا اكثر. وبعدين دخلوا شركات اكبر منتجه بتملك مجموعه من هذول، مثلا ديزني بلس، ابل، جوجل، يعني كل يوتيوب. شركة صار عندهم their own streaming application. وبصير the only way يعني صراحه اللي فيك تنافس بهالمجال هي الكونتنت اللي بتطلعه. فبنرجع للموضوع انه مين الكرييترز اللي عندك. فمثلا نحن ذكرت مثلا نتفليكس اسهمها طلعت بشكل كبير. ليش؟ لان اول شيء العالم دخلت بالكوفيد 19 لوك داون، وثانيا عندهم سيل يعني كم جيد، يعني 200 او اكثر عمل تم انتاجهم وجاهزين للطرح بالسوق يعني. فهذا بيعطيهم افق كبير. هذا غير الاعمال اللي هن اوريدي عندهم اياها، واللي هي من شركات اخرى تم انتاجها. هن ما عندهم هالمجال. وفي عندهم مزايا ثانيه، انه مثلا بينشروا المسلسل، بينشروه بكامله، مثلا 10 حلقات كامله، ما في تسلسل. بينما التلفزيونات الثانيه بتعتمد على هالنموذج اللي هو السكجولينج بعرض البرامج. بس كميه المعروض وشكله يعني بهالمجال المؤطر، خلينا نقول الستركشرد او الفريم يعني، بيجي كثير تنافسي وعالي، والكوست تبعه بيكون منخفض. يعني ما في الواحد ينافسهم على هالمجال، الا في حال مثلا بتصور ذكرت مثال انت امبارح عن موضوع شخص واحد بانتج عن مسلسل كامل لحاله. نعم، مثلا في عمر مسكون. فهي فينا نذكرها اذا بالتحديد دعم الكونتنت كريترز السوري. بس انه هيك شيء بيعطيك كونتنت مميز. البرودكشن كوست تبعه منخفض، عم تنطرح بشكل مجاني. الهدف منه هو نشر او زياده عدد المتابعين. ممكن بهالحاله، ممكن يعني بنقول بهالحاله متوسط الانتاج منخفض لوسط،
يعني ما بدك مثلا والله هاي كواليتي فيديو ريكوردينج سيستم واوديو ريكوردينج سيستم يعني انت عم تشوف على الانستغرام او على يوتيوب حلقات يعني عم تاخذ ملايين المشاهدات يعني. صحيح وبتبنيها بشكل حلو وفي تعطش. انا بهالناحيه اذا عم نحكي على السيكتورز بهالناحيه اذا نقلنا من الميديا فيديو كونتنت بشكل تقليدي الى نقلنا لليوتيوب كمنصه وسناب شات وانستغرام وهالمنصات الاجتماعيه لما بتنتج من محتوى له راغب بالسوق. وممكن يعني في تعطش، يعني في كثير كونتنت باللغه الانجليزيه، بس الكونتنت باللغه العربيه المكافئ قليل جدا. يعني ما في بمجالات محدده. يعني نشوف مثلا مجالات مثلا برامج سياسيه، بالكوميديا، بالشات، السفر والاكل. الاكل، بس لا زال يعني مجال كبير. والعالم العربي كله من المحيط الى الخليج، يعني 400 مليون نسمه، رقم كبير. وبالتالي في كثير كونتنت غير متاح لهم بعد، يعني لسه ما طلع. في ناحيه ثانيه، فورمات ثانيه نازل ببلش، يعني ستارت اب طلعت جديد بامريكا واخذ فاندنج، بس ما بعرف بالضبط من مين. بيعملوا الفكره تبعهم، يعني هن مثل نتفليكس وبينتجوا برامجهم الخاصه، بس الفكره انه مسلسلاتهم 10 دقائق، الحلقه 10 دقائق، يعني 10 to 12 minutes تخلص الحلقه، خلصت يعني. هاي السيلينج بوينت تبعهم، اسمها كويبدز، QUI بيدز. بس عم شوف الرياكشن. انا ما جربته شخصيا، بس شفت الرياكشن انه ميكست، يعني بين البوزيتيف والنيجاتيف. هي المشكله انه الفكره appealing، يعني 10 minutes مثلا انت بتاكسي او بين ميتينجز او اخذ استراحه، 10 minutes يعني جيده. 10 minutes تخلص حلقه كامله، وانه في enough content انه تحس حالك engaged. بس صعبه انه بجوز ما كل المواضيع او كل الانواع الميديا، مثلا دراما او فنون او نيوز، ما أنا enough. مثلا 10 minutes على نيوز is enough، بس انك تعمل حلقه مسلسل وات ايفر يعني اكشن، بجوز ما أنا enough. فيعني فيري تريكي. بس الفكره يعني فيها وجهه نظر، انه عم يحاولوا كيترينج للناس المشغولين اللي مثلا قاعدين بمطار 10 minutes يتفرجوا على موفي او ميوزك، على ابيسود يعني another format. وشايف انا يعني كمان طبعا بالنسبه يعني طالما عم نحكي نحن على الفيلمينج اندستري، فانت شايف في خلينا نقول في عنا اندستري في يعني خلينا نقول الوطن العربي equivalent للهوليوود. هلا ما فيني اعلق. انا ما فيني اعلق لانه اول شيء انا ما راح اشتغل بالميديا، بس انه مطلع على البرودكشن فوليوم اللي بيطلع، اكيد هوليوود رقم واحد بالعالم كله. هل في برودكشن فوليوم بالعالم العربي مكافئ؟ ما بعرف، ما بتصور. بجوز بس بشهر رمضان اذا بتاخذ بس هل في فوليوم انه يعني ينتشر بشكل عالمي؟ ايه مزبوط. ما بتصور. يعني هلا مثلا عم نشوف مجال، خصوصا مثلا مجال مثل الانيميشن، انه عم نشوف مثلا كل كذا سنه بيطلع لك فيلم انيميشن. مثلا ديزني بتطلع لك على الاقل 3-4 افلام مثلا بالسنه في مجال الانيميشن. ومجال الانيميشن مجال كبير يعني يعني خلينا نقول المارجن تبعه كبير، ولكن بيحتاج تمويل ضخم. طبعا هيك الاستوديوز الكبار محددين بين مثل ما قلت ديزني ويعني امريكا واليابان. هذول الانمي والانيميشن اكبر شيء يعني اكبر طرفين قطبين للصناعه. الانمي بقى لهم يعني هن اخذوا نوع، يعني اخذوا منحى خاص فيهم. ايه طبعا امريكا اخذوا منحى خاص فيهم. طبعا. بس انه البرودكشن يعني تبعه كبير. هلا اللي بيصير انه بيعملوا اوت سورسينج، يعني من الطرفين، يعني من شركات يابانيه بيعملوا اوت سورس لشركات امريكيه، والشركات الامريكيه اذا بدهم يعملوا انمي فورمات بيبعتوها على اليابان. فهي ممكن هي طريقه اخرى اذا ما بدك تعمل لها دومستيكيشن لهالاندستري، او تعمل شيء انيميشن او انمي مركز
بالوطن العربي او بالخليج، في يعني بتصور عمل يعني اي ثينك قريت من سنه او سنتين انه كان في برودكشن السعوديه، بس كان يعني ممول من السعوديه والديزاين والسكريبت والقصه من السعوديه. في طلع فيلمين اعتقد فول يعني فلاجد انيميشن يعني مثل على تماما، بس الاكشن على مستوى برودكشن. البيكسار مثلا، على مستوى بيكسار موفيز. في هلا انا شايف في توجه خلينا نقول الانيميشن البسيط، يعني اللي ما فيه تعقيد كتير كبير بالجرافيكس، مور 2 دي، ما فيه كتير تعقيد بالجرافيكس. الانوفيشن الشيء الجوهري او المحتوى هو بالفكره تبعته. يعني عندك القصه والفكره الحبكه يعني. يعني مثل عندك انيميترز مثل خرابيش بالاردن، او عندك ميركوت في السعوديه بيطلعوا مسلسل مشهور مسامير باللهجه السعوديه مثلا. فانه عندك انت انيميشن باللهجه السعوديه، ففي شويه افكار اللي هي ما بتحتاج لانفستمنت كبير يعني. لا فعلا ما بتحتاج. وفي عندي انا امثله مثلها، مره صادفت انيميتر نذكره على اليوتيوب، I think اسمه احمد، بجيب اسمه يعني I don't remember last name، بس لحاله يعني عنده تشانل لحاله، وهو هي يعني هو بيعمل انيميشن والقصه والسكريبت لحاله، وتاخذ معه اشهر احيانا لانه هو طالب جامعه، تاخذ معه اشهر بالبناء، بس بالاخير يعني هي كان بولد يعني الهول بروجكت يعمله لحاله. ففي امكانيه طبعا، هي في امكانيه وامكانيه قويه. ما شرط تكون الكواليتي منافسه كفينش، انه والله نفس الكواليتي تبع ديزني او تبع بانداي او ما بعرف شو في شركات باليابان. فيك تعملها، المهم تكون القصه ويعني ابيلينج انه مثل ما قلت 2 دي از سفيشنت. فانت يعني بتشوف مثل ما بقولوا الانوفيشن هو او في التكنولوجي، ولكن في الكونتنت نفسه، او يعني تماما. فرصه للشباب انه يطلعوا هو في الكونتنت وليس فيه. yeah. مم. yeah. إذا انتقلنا من خلينا نقول حكينا على الميوزك، حكينا على الفيديو ستريمينج، ندخل بموضوع الجيمينج. كيف نعمل؟ جيمنج. هي حلوه، يعني هي توبيك حلو. بس ما بتحس انه في منافسه كبيره؟ يعني هلا بتشوف الشباب ما شاء الله عندهم كله ببجي وورلد كرافت، ما بعرف وورلد اوف وور كرافت، تلاقي بس رجعوا من المدرسه بتلاقي فورا حطوا، يعني خصوصا الكبار، يعني حطوا هالسماعات وبلشوا يتواصلوا مع رفقاتهم ويلعبوا هالجيمز يعني. هلا هون في نقطتين، ما هيك؟ اول شيء النقطه الاولى مين اللي عم يلعب، وثاني اللعبه نفسها او على اي بلاتفورم، يعني مثلا موبايل ولا بي سي ولا بلاي ستيشن ولا اكس بوكس، مين اللي عم يلعب كمان، هي النقطه الثانيه. فاول شيء اذا عم نحكي على البلاتفورم طبعا يعني بيكون حلو اذا في يعني او if it makes sense انه يكون في استوديو عربي، المنطقه العربيه، يا استوديو يا اما شركه بتمول الكونتنت هذا في مجال، بس بدها يعني ما صعب تكون ستارت اب الا اذا كانت كليا مبنيه محليا، تعمل مثلا جيم على بي سي او مثل يعني يعني تقرب بدك لارج ببلشر مثل اي اي هاي. جيم، اذا بدك تمام. دعم يعني كبير حتى تعمل شيء او 3 دي يعني بقوه يعني. او انك تعملها اندي، يعني تنشرها على بلاتفورم ثانيه مثلا ستيم، وبتعمل اندي جيم، وهي ممكن وفي كثير يعني، وبدها تيم وشويه فندنج، اذا في كيبل تيم، يعني تيم عنده امكانيه مثل ما قلت انه يعمل، عندهم امكانيه رندرينج ويعملوا قصه قويه ويعملوا رندرينج قوي للعبه بحسب شو الستايل، مثلا 2 دي 3 دي فيرست بيرسون ثيرد بيرسون، والكاتيجوري هي استراتيجي هي اكشن وات ايفر. هي البريك داون، هي مور نقول كونفشنال جيمنج، هي القصه هي الاولى. هي ممكنه، ما راح اقول ما ممكنه، بس بدها يعني تكنيكال نولج قويه، وبدها somewhat funding. ما بيهم يكون يعني انت بدك تطول مثلا سنه كامله انت عم بتطور لعبه، بجوز سنوات، و بجوز سنوات. عم بتطور لعبه وبتنزلها بعدين وما حدا مثلا يشتريها صحيح. بس. يعني مثلا في منافسه يعني كبيره بدها وبزنس تكون يعني. بدها تكون القصه ابيلينج او الكونسيبت تبعها ابيلينج. مثلا في اكبر لعبه فندد كليا اندبندنت من الماركت اسمها ستار سيتيزن اي ثينك، صار لها يمكن 12 سنه او 15 years، صار لها زمان كثير والكونسبت، والساتا الفا، الساتا الفا، بس السكوب تبعها هائل، يعني هن عم بيعملوا
جيم على entire يونيفرس كامل، كواكب، نجوم، ترافل بتوين يعني ستار سيستمز كثير كبيره، وجمعوا $250 مليون بالفيرست راوند اوف فاندنج. فيعني ممكنه القصه هون انه هي ممكنه، هي اول طريقه وممكنه، بس يعني بس مثل ما قلت كفندنج لك كتمويل، بس هل هي بروفيتبل؟ ما بعرف، انا ما بعرف حسب ما بفهم، لانه اذا الفكره سكسسفل وبتجيب متابعين ممكن يشتروها شركه مثل ما قلت تريبل اي تايتل كومباني، بي اي او whoever، او اكتيفيجن او وات ايفر، بيشتروهم، وممكن او يوبي سوفت. يعني بالموديل مثلا بامريكا، انه انا بهتم اكثر شيء بهتم بالجروث، ما كثير بهتم بالريفينيو يعني، او بالبروفيتابيلتي تبعي. مو يعني انا مثلا جبت عدد سبسكرايبرز او عدد جيمرز يعني كبير، مثلا عم بيشتغلوا عم بيلعبوا على لعبتي، فانا صرت خلينا نقول هدف للشركات الكبيره انه تشتريني. صحيح. وهيك اذا بتعمل بوبيلاريتي، يعني هلا هيك العاب مثلا، لنقول انه نذكر الامثله المشهوره هلا، بتروح على لعبه مثل ماينكرافت، واحد عملها، بتروح على لعبه مثل فورتنايت هلا، او قبلها ببجي، هدول كلهم فري تو بلاي. وين بيدفعوك مصاري؟ بس من السكنز وما سكنز والشغل، بس يعني الجيم كواليتي ما بتتغير اذا انت دفعت او ما دفعت هالاكسترا ستاف. بس هي اللعبه لها كولت فولوينج لانه فري وابيلينج ايديا، ويعني ضربت بالسوق، as simple as that. بس هذول كلهم بي سي بيست جيمز. الاهم نقطه فيهم انه هن مبنيين على البي سي، او بعدين صاروا من البي سي انتقلوا وعملوا له بورتنج لاكس بوكس وبلاي ستيشن. هلا اكس بوكس وبلاي ستيشن بيجوا سب كاتيجوريز، هون بقى عم تحكي مع شركتين محددين، يعني يا مايكروسوفت يا اما سوني، وتحتهم بيجي النينتندو. هلا اذا بنترك هدول اللي هن الكلاسيك مودلز بالجيمنج، ونروح على وين الريفولوشن صايره، هي بالموبايل جيمنج. ليش؟ لانه البارير تو انتري واطي، يعني اللي تدخل على الماركت واطي، ما في هاي ليفل اوف انفستمنت لتبني لعبه. بدليل اللعبات ضربت مثلا في الماضي، مثلا فلابي بيرد واحد عملها، روفيو عملوا لعبه، كذا لعبه فاشله، بالاخير طلعت معهم هي انجري بيردز وضربت. يعني هلا صار منها موفيز وصار من قصص طويله عريضه. اكيد السوق مفتوح وفي امكانيه وفي كثير كوبينج. التركيز مثل ما قلنا كذا مره على كذا موضوع ثاني، المحتوى. يعني اذا المحتوى انت فهمان السوق العربي، السوق اللي حواليك، تعرف الناس شو بيحبوا، you can build a game كيتر لهم، يعني بيلاقوا استجابه. بدليل مثلا ما اتذكر في يمكن ذكرت مثال، تذكر مثال او في مثال. في عده شركات يعني مثل مثلا فلافل جيمز، طماطم تمام. بالاردن، في جواكر مثلا بالامارات، في هدول يعني مثل بقولوا الشركات طلعوا موبايل جيمينجز. في مثلا بتركيا كمان شباب سوريين، وولفز انتراكتيف، كاي سوفت الى اخره، بيطلعوا كمان كلها جيمز على الموبايل، يعني موبايل جيمز على الاندرويد والاي او اس بلاتفورم. سو هذول بيبنوا على الفكره. هون وين الفرق بين البي سي يعني اكثر شيء بالتراديشنال او كونفنشنال ميثود اوف جيمنج للتراديشنال. الموبايل ميزته انه منتشر هلا، صار بشكل يعني كبير، البنتريشن تبعه بالماركت كبير، وبالتالي بتبني لعبه على الاندرويد، تعمل لها ببلش على ثرو ذا ماركت، او حتى ممكن تحطها على الويب سايت لحالها. والديفلوبمنت هلا صار اسرع، يعني في عندك بلاتفورمز مثل يونيتي، يعني كومبليت ديفلوبمنت انفايرمنت متخصصه مثلا للموبايل جيمز، ف فبتعمل 2 دي 3 دي جيمز يعني بسرعه. يعني هاي مور كببلشر. يعني اذا انا بدي اعمل لعبه، البارير تو انتري كثير واطي، لحتى اعمل لها تيستينج وفيريفيكيشن بدي تليفون او اثنين ريفرنس فونز، وخلص انا بعرف انه شغالين، والموست لايكلي البجز يعني اتس كان بي ايرند اوت. وين المشكله هون بقى بتصير، او مو مشكله، انه بتنشر عن طريق تطبيق الستورز، يعني جوجل او ابل، راح ياخذوا حصه من كل داونلود، وفي له رسم في تو انتر لحتى لايسنسنج، حتى تستخدم السيرفيسز تبعوت المتجر تبعه. هلا شوي بتلاقي انه صار في ناس عم تطلع منه، مثلا لهيك عم تلاقي ناس عم تنشر عن طريق الستيم، تلاقي ناس عم تنشر عن طريق فري او الويب مباشره، انه تعال الويب سايت تبعي نزلها، انا باخذ 100% من الريفينيو اذا انت دفعت لي. بس ابل ما بيطلع لها شيء، بيطلعوا براني.
هي من ناحيه الببليكيشن، وفي يعني انك انت تكون ناشر، وهي برايي الفون الميديا بهالناحيه اذا بنعمل لهم كاتيجورايزيشن، التليفون او السمارت فون هو اول شيء من ناحيه الببلشر، انه اول تارجت لك حسب نوع اللعبه انك تنشرها عن طريق السمارت فون. تمام، متوفر يعني السمارت فون يعني متوفر في الوطن العربي. الاولاد كلهم متعودين على على التابلت الاهالي وحتى كبار يعني والكبار والصغار. يعني كلهم صاروا هلا متعودين على اليوزر انترفيس. اذا بدنا نقول والله مين بتفضل اندرويد، المهم يعني انه الديفلوبمنت هلا طبعا صح بده وقت، بس صار انه في عندك التولز انه انت تعمل جيمز. يعني انا بتذكر اول مره انا كنت بدي اعمل جيم كان عمري 17 سنه. اشتريت كتاب وقت ما كتبت جرير دايركت اكس بروجرامينج بالسي بلس بلس. طبعا انا كنت يعني يا دوب بعرف شويه بيزك في ذاك الوقت. فيعني ما فهمت شيء، عباره عن كله بيحكي ديب ويندوز بروجرامينج على هايست ليفل. فيعني ما قدرت اعمل اول جيم لما صار عمري يعني 22 سنه، بعد ما اخذت كمبيوتر جرافيكس وصرت يعني حتى وقت عملت كمبيوتر جرافيكس وعملت فيرست عملنا مثل 3 دي يعني طيارات، لعبه حربيه يعني طيارات حربيه والى اخره 3 دي. بس لما ما بدا يعني عملنا الجيم طلت معنا عده اشهر وكثير بدائيه يعني. فعندك هذا الفيزيكال انجن يعني ال 3 دي انجن اسمه يعني لما ما تبنيه صعب يعني كثير، وبده يعني رياضيات كثير، وبده يعني بدنا فهم وبروجرامينج كثير كبير. مثل ما الرامب اب تايم الليرنينج كيرف تبعها ستيب، يعني كثير حاد، بدك تصرف وقت كثير لتطلع للدرجه المطلوبه. طبعا كل شيء له شيء يعني الكواليتي تبع الجيم على بي سي راح تكون بيست اوف ذا بيست اذا معموله صح، راح تكون ذا بيست اكسبيرينس ايفر. الفيزيكس مثل ما قلت كثير معقده بس لسبب، يعني انت اذا اللعبه فيها فيزيكس اسبكت لازم تكون as real as possible. لهيك هلا الانجنز اللي بتذكرهم انريل انجن وغيره. هلا الانريل بعدين صار الانريل مجاني يعني طبعا الانجن بعده يعني الجيمز وكمان الريسيرش يعني كثير انجنز معقدين. هلا بعدين لهيك التليفون لحتى تبرمج الجيم على التليفون في كثير تولز جاهزه وفري ومجانيه وكلاسز ويوتيوب توتوريالز بتقراها بتشوفهم يو كان ببلش يور اون. وحتى اسهل شيء حاليا وهي مو الفكره بالبروجرامينج اكثر ما هي اللعبه نفسها. يعني اذا انت عندك فكره هلا صار القصه اذا انت عندك قصه او فكره اللعبه يعني اللي تخلي اللاعب انجيجد، ممكن حتى تعمل له اوت سورس تلاقي حدا يعمل لك اياها. يعني ما أنا كثير صعبه، وما أنا مو الامبلمنتيشن، هي فكره اللي وراها الابداع اللي وراها ورا اللعبه. وترسم اذا يعني بدك تعمل شيء مو شيء جاهز. انا عندهم طبعا بالبلاتفورمز الكاركترز مثلا والباك جراوندز وكذا جاهزين، يعني فيك تستعملهم. بس اذا تعمل شيء انت خاص فيك فبدك يكون حدا ديزاينر يعني يعرف يرسم الكاركترز، يعرف يرسم الباك. يعني فهيك التسلسل الامور مثل ما قلت، اول شيء الفكره والقصه الحبكه، وبعدين الجرافيكس، واخر شيء البروجرامينج نفسه. البروجرامينج يعني ذا لاست لانه صار كثير يوبيكويتس وفي كثير ناس اكسسبل يعطوك. يعني صار هلا على مستوى عالي. يعني انت وقت بدك تطبق مثلا بسموه الفيزيكس انه مثلا شيء جسمين ضربوا ببعض بشكل اوتوماتيكي، انت بس دراج اند دروب بتشيل من الطرف تحطه انه هدول الجسمين لازم يضربوا ببعض مثلا، خلص بدك تبرمجه في الكود اوتوماتيكلي بتعمل لك اوتو جنريشن، وبتعمل لك بعدين بتعمل لها اوتو كومبايل وخلص خلصت يعني تطلع جاهزه. فالفكره وبعدين هلا بجوز بتقول مثلا ايه بس ما انا اوبتمايز وبطيئه وكذا، هلا بعدين بتعمل لها اوبتمايزيشن وبتظبطها. بس بالاول اذا فكره اللعبه حلوه وانجيجنج، هي خلص هون في عندك ويننج، هاي الويننج فورمولا لانك تحط لعبه بالتليفون. اكيد هذا يعني رقم واحد راح يكون. وبعدها يعني بس اذا نجحت اللعبه هذاك الوقت بتغيرها صحيح. تعمل اوبتمايزيشن. الفكره اللي بعدها انه لان احنا حكينا عن انك تكون انت ببلشر كشخص، هلا ممكن تكون انت الستريمر. هلا في كثير في ستريمينج بلاتفورمز، مثلا نذكر تويتش، نذكر يوتيوب، هلا عم يدخلوا بالجيم تبع بلعبه الستريمينج، وميكسر. هدول اكبر ستريمينج بلاتفورمز حاليا موجودين. انا بشوف على يوتيوب مثلا في السعوديه اكبر القنوات تشانلز السعوديه هي تشانلز الالعاب.
صحيح هدول بقى هون بقى بتدخل شو اللعبه. يعني هلا فرضا اذا بدنا نقول لواحد انت انه حابب يدخل بهالمجال، بده ينقي لعبه تكون مور بوبيلر فيفا. و بشوف كثير فيفا انا. فان يتابعوها. فمثلا اكيد فورتنايت، بس فورتنايت كثير ملعوب، او ببجي او وات ايفر الجيم. يعني هون بقى بدك واحد يكون عينه على واتس كامينج داون ذا لاين، واتس ذا نكست جيم، انه شو نازل. مثلا اي ثينك اول شيء ببجي، بعدين نزلت فورتنايت، بعدين نزلت اي ثينك ايبكس وهيك يعني. وهيك واللي بيصير انه الشركات التريبل اي كونتنت هدول بصيروا يدوروا على ستريمرز مشان يعطوهم ديلز، انه العاب اللعبه بس اعمل له ستريم حلقه او حلقتين وبس، ما بدك شيء ثاني، بس انت لانه هي جزء من الماركتينج تشانلز. فهي بصير انت عم تلعب، بس هي فكره انه هي جزء من الماركتينج سكيم يعني ما وليست. يعني ما بزنس بالاخير. هي ما بزنس. يعني البزنس سمعت الاولاد عم بيقولوا انه هن طموحهم يصيروا ستريمرز، انه بيلعبوا اللعبه وبندفع لهم على قولت بين قوسين ملايين الدولارات مشان. ولكن في حالات صحيح، في حالات خاصه. مثلا نينجا هذا اكبر واحد بالببجي يعني، انا بالفورتنايت، فعمل ديل مع الستريمينج بلاتفورم، عمل ديل مع ميكسر، وما بيعمل ستريمينج الا عن طريق ميكسر. بس عنده يعني ما بعرف tens of millions followers، ما عندي فكره بالرقم يعني، بس انه هي غير هي. بالاخير هو البراند، يعني هو كشخص هو البراند هو وليست البراند اللعبه تماما. حتى فهي براند شخصي. هي هي بزنس. بس يعني ما بتصور هذا بناحيه الالعاب بالتحديد، لانه الالعاب كثير محدده، ما بتصور هذا نوع ناجح ليكون يعني لونج تيرم. كم واحد ممكن يكون ناجح يعني؟ 2 صحيح 3 5 10 يعني اكثر من هيك؟ يعني يعني 10 بيلعبوا نفس اللعبه، شد كم واحد بدك تتابع اكثر من 10 يعني بس؟ يعني بتتغير كل كم شهر مره هي، او ما بعرف امتى يعني، عندهم كوارترلي او مانثلي او انيولي بيغيروها للسيزون. بينزل بيعمل له كم كونتنت كم كذا، بيحط له يعني بيحرفها شوي، بس بالاخير انه ما يعني هي الفكرة محدده. هون اذا بدك تنجح يعني بهيك مجال بده يكون في شيء جديد. يعني انت مثلا لعبه جديده صحيح بلشت تدخل، انت يعني من الاوائل اللي عم تعمل ستريمينج للعبه، هذاك الوقت ممكن يكون لك فرصه انه يكون لك متابعين يعني صحيح. كثير. سو بس هي قصه الستريمينج لجيمز. هلا نحن بعدين فينا نحكي بالتحديد على اليوتيوب كتشانل كرييتنج ميديا ثاني غير، بس الجيمز بالتحديد يعني. انا هي برايي. هلا في بلاتفورمز جديده، ما بعرف اذا لسه بلشوا يعملوا لها ديبلويمنت بالعالم العربي، هي الستريمينج جيمز. يعني بدون ما تلعبها على فيزيكال كونتنت، مثل بدون ما تلعبها على عنصر اكس. يعني. ايه. ففي في بوش جديده يعني من جوجل، عملوا ستيديا هي انتايرلي ستريم، ما بتشتري اللعبه وبتضل على الكلاود وبتلعبها عن طريق البراوزر. بس انا شايفه انه يعني هن يمكن ثالث او رابع محاوله، يعني خلينا نقول ستارت اب بتحاول تعمل هالنوع من الابروتش، وماني شايفه كثير عن بيكينج اب يعني. هلا بس جوجل وراها يعني الكروم او بدك اس يعني يا حدا. من الجوات كروم، ويعني كثير لايت، كثير خفيفه، لانه انت مانك عم تلعب اللعبه، عم تعمل ستريمينج للفيديو فيد، وعم تعمل ستريمينج للكوماندز من الكنترول. هن عم يقولوا انه يو كان ماتش ات. انا عملت لها تيست لما كانت بالالفا، يعني ايه مزبوط، بس بضل انه الاكسبيرينس يعني هن عم بيروحوا ضد اكسبيرينس يعني صار لها سنوات. يعني العالم عم تلعب بهالطريقه لسنوات، مثلا عن طريق الاكس بوكس او عن طريق ويندو او عن طريق كذا. فصعب انه يجوا يعني بريك ذس الهابت. هي ماني شايفها كثير بيكينج اب. وطبعا معلومات كلها مكتمه، يعني قديش الفوليوم تبعهم ومين عم يشترك فيها، كثير مكتم عليهم، ما مبين. بس هي اي ثينك انه مطوله، واحتمال انه تفشل، ما بعرف يعني احتمال انه تفشل. فما بعرف اذا هي ممكن تكون سبستيتيوشن بالعالم العربي، لانه هي رخيصه. يعني الفرق بيناتها انه بتدفع سبسكريبشن، فعم تدفع سبسكريبشن مثل موفيز، وكنترولر صغيره يعني رخيصه وبس، ما بدك شيء ثاني. ما بدك تشتري اخر هاردوير، وما بدك تعمل ابجريد للبي سي، ما في داعي لاي شيء من هذا. ننتقل هلا كنت للببلشنج اندستري، النشر. اوكي. النشر شايف انا يعني
في عندك خلينا نقول عدة فروع لهالموضوع. أول واحد هو الشركات اللي بتنشر وبتبيع الكتب أونلاين. في عندك طبعا أشهرهم جمالون اللي هو الأمازون اللوكل، خلينا نقول اللوكل أمازون للكتب. اللي في عندك تاني هو كمان أبجد، شفت مثال منه أبجد. طبعا مثلا بجمالون إنه مو بس هي الشركة بتبيع كتب، بتبيع كتب يعني على المنصة تبعتهم، ولكن كمان في سيلف ببلشنج، إنه أنت ككاتب فيك تنشر كتاب عن طريقهم، والناس وطبعا تطبع الكتاب على الطلب، انه الناس وقت بحيث انت ما تدفع. يعني انت اذا بدك تكتب كتاب بدك على الاقل لاي دار نشر بدك تطبع على الاقل 1000 نسخه او عدد معين يعني من النسخ. السيلف ببلشنج بلاتفورم فيك تعمل انت اي بوك يكون الناس تشتريه، طبعا هذا كله على الانترنت ديجيتال، او على الطلب الناس بتشتري الكتاب بطبعوه وببعثوه للمشتري يعني. فكمان هذا طبعا هذا الموديل نفسه هو مثل امازون، ولكن تم تطبيقه في الوطن العربي. في عنا كمان موضوع الاوديو. موضوع الاوديو بوكس مثل طبعا مثل اوديبل اللي هو يعني خلينا نقول الامريكان اوديو بوك ستاندرد تابع لامازون. في بالوطن العربي في عنا شركات مثل اقرأ لي، في كمان فاوندر سويدي عمل اوديو بوكس كمان بالعربي اسمه كتاب صوتي، هلا انتقلوا على الامارات. فكمان في هدول يعني مجالات. بس انت يعني ايش شيء خلينا نقول شايف النجاح يعني في هيك مودلز؟ هلا النجاح بناحيه، هلا في شغله انه في هلا بالعالم الغربي خلينا نقول ببريطانيا اللي شفته انا لمسته ببريطانيا بالمانيا ما بعرف ما في فرنسا بس بالسويد هون بالولايات المتحده. في ريسيرجنس يعني في عوده الى الكتاب الورقي. يعني اول شيء نزلت بعدين هلا باونسينج باك طبعا ترجع تطلع بطلون. فالعالم انه ما عم تستغني عن الكتاب الورقي بالالكتروني، يا اما عم بيرجعوا للورقي يا اما عم بيخلوا الاثنين. انا بحكي على تجربتي الشخصيه، انا عندي الاثنين، عندي مثلا ايباد او يعني تابلت. هذا بستخدمه لما بيكون بحاله سفر. ليش؟ لانه خفيف، بحين يحط فيه مجموعه كبيره من الكتب وبقرا فيها، بس لا يغنيني ان يكون عندي كتب ورقيه. هي القصه. المكتبات كمان شهدت حاله من الديكلاين. يعني في عندنا كان ستورات يعني تشين محليه او سلسله محليه ما اتذكر اسمها، بوردرز يعني من اكبر التشينز كانت هون، وفلست باول موضوع الكتب الالكترونيه ودخول امازون الاول. بس مثلا هلا انه احد منافسينا اسمه بارنز اند نوبلز عم بيرجعوا يطلعوا. ليش؟ لانه الكتب الورقيه والفيزيكال بريزنس مهم للعالم. اللي عم يصير انه المكتبات او المكتبات المحليه يعني حتى الاصغر اللي ما أنا كومبليتلي تشين غيروا موديلاتهم. صار يحطوا صاروا يدمجوا المكتبه مع كافيه مشان العالم تقعد تقرا او تشرب كوفي وهالامور هي. الشغله الثانيه بيعتمدوا على موضوع السبسكريبشن. انت مزبوط فيك تاخذ الكتاب من غير محل، يعني نفس الكتاب فيك تاخذه من غير محل، بس اللي بصير انه اذا بتشترك معي انا بعطيك كل شهر، انا بختار لك الكتاب، بختار لك توب سيلر وببعث لك اياه بالبريد سبسكريبشن بيست. فهذا عم يخليهم سستين، يعني انه لا زالوا مستمرين بهالموضوع. الكتب الالكترونيه كقراءه ما عاد طلعت، يعني سواء كادوات يعني كندل او تابلت او كميديم للقراءه ما عاد طلعت بالشكل اللي كانت عم، بالعكس صارت شوي عم تنزل. بس لما بتنتقل لموضوع الاي بوكس، الاوديو بوكس، عفوا مو اي بوكس، الاوديو بوكس اللي ذكرتها، هذا مجال كثير قوي. ومن وين تجي القوه تبعيته؟ من ناحيه الكونفينينس. يعني مثلا ما معك وقت او مساحه تمسك كتاب وتقرا فيه او كذا، بهالحيز هذا الى قوه او مجال قوي لتنتشر فيه. بدليل الستارت اب اللي ذكرتها، هي دليل على التعطش بالوطن العربي لهالميديم هذا، لهالوسط هذا للحصول على كتاب.
وهي وين انا بحكي لك خبرتي او تجربتي انا كمستخدم. انا بستخدمها كثير لما بكون عم سوق. ونفس. فبحس تمام الوقت اللي عم تستخدمه بالسواقه ضايع. فهي الامور اللي قد ما فيني امور دخلها بهالساعه، نص ساعه ساعه وانا عم سوق، بفضل انه خليها مفيده. فيا بتكون اخبار اللي هي الحاله العاديه لاغلب العرب، او موسيقى كمان ما أنا غلط، بده يسمع موسيقى يسمع، او بدك تسمع لاوديو بوك تتعلم سكيل جديده، او حتى ممكن تكون شيء للترفيه يعني كتاب ترفيهي عم تسمع عليه. او آه، رياضه، بس انت عم تعمل رياضه او تعمل كذا بتحط. او انت طبعا هي الحل ثاني، او انت عم تعمل رياضه، عم تعمل لك ساعه رياضه وانت عم تلعب رياضه، كمان عم تشغل مخك بشيء ثاني. فيعني انه كميديم حلو وله سوق، بدليل ان هي الستارت اب اجاها انتشار. وفي مجال برايي يعني كمان بارير تو انتري، هلا ممكن بعد فتره تصير صعب. يعني هلا اودبلز كثير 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 قوي ومملوك لشركه امازون، وبيشتغلوا بطريقه السبسكريبشن. سو بتشترك معهم او فيك تشتري كتاب ما مهم يعني، يا بتشتري كتب بحد ذاتها او بتشترك، والكتب اجمالا بتصير رخيصه يعني بيعطوك ديسكاونت على كل الكتب. بس هون بقى كل ما كتروا هلا حاليا، ما اذا مثل على الوصف اللي عم توصفه، ما في كثير ناس عم تعطي هالخدمه. وبالتالي في مجال للستارت ابس او العالم يدخلوا بهالمجال اذا مثلا الكتب كانت مميزه، القراء يعني هلا مميزين. التركيز هو التركيز بالوطن العربي دائما على الكتب طبعا الكتب الدينيه، الكتب الروايات، اذا الروايات زائد الكتب مثلا التاريخيه السياسيه هيك يعني، هدول اللي اكثر شيء مبيعا، فبتلاقي منتشرين في المواقع هاي. ايه فاذا بتقدر تجيب مثلا كتب، مثلا انت ذكرت الروايات فرضا ماشي، او كتب تحليليه سياسيه، او اكيد مو كتب مدرسيه او اكاديميه، بس عم نحكي عن هذا النوع من الكتب. اذا بتجيب هذا النوع من الكتب وبتخلي مثلا كجزء من التوقيع مع الكاتب للنشر انه يسجل، يعملوا تسجيل واحد بصوت الكاتب فرضا، هاي بتكون حلوه. ليش؟ لانه ممكن حتى باخر الكتاب تعطي انه خلص الاوديو بوك، في كذا كتاب من هالنوع، كتب تاريخيه سمعتها هون يعني باللغه الانجليزيه، بيعطيك وجهه نظر الكاتب او المترجم. المفروض انه كتاب مترجم، وجهه نظره الشخصيه، بيعطيك انسايتس انه هو شو رايه بالحكي على مواضيع مختلفه. يعني انا راح اذكر مثال، انه كتاب ترجمه لملحمه جلجامش، فباخر الكتاب بيعطيك المترجم اللي هو مؤرخ يعني عالم باحث تاريخي، بيعطيك شرح تفصيلي لكل الاجزاء منه. فيعني هي بتعطيك مزايا اضافيه، مثل اوبشنات اضافيه، ليش بدي اسمع هالكتاب من هالمصدر هذا. طب انت ما بتشوف يعني كويس طرحت هذا الموضوع، هل عم بتشوف منصات تلخيص الكتب راح تاخذ صدى مثل بلينكست، اعتقد منتر بوكس بلينكست، هدول الاجنبيات بالدول العربيه انا بشوف ملخصات على اليوتيوب، احتمال في شركات يعني بلشت تعمل شيء ابلكيشنز على الموبايل لهالموضوع. بس هل عم بتشوف انه ملخصات الكتب تغنيني عن الكتاب نفسه؟ ملخصات الكتب ما بتغنيك، هي اسمها ملخص يعني، من اسمها ملخص. انت شو بدك يعني اذا بدك تقول اعطيني الزبده، بدك الزبده معناتها، بس اذا بدك تفصيل ليش هالزبده طلعت، بدك تقرا الكتاب. طبعا ف... يعني هو بيقول لك انه يعني مثلا خصوصا كتب أيوة. تنميه المهارات، يعني سيلف لا. ديفلوبمنت او بزنس بوكس او هيك، انه طب اعطيني بس الملخص 1 2 3 4 ايش لازم اعمل. صحيح، بس مثلا اذا يعني اثنينات الدليل اللي عم تحكي عليه، المثال اللي عم تجيب سيرته، انه هذا دليل انه في سوق الاثنين. يعني لا البلينكست بيلغي امازون بوكس او جوجل بوكس، ولا جوجل بوكس بيلغي بلينكست. يعني اذا الموضوع انا بس بدي اخذ الزبده، مثل ما المواضيع اللي ذكرتها مثلا كتب مانجمنت، حتى بالفيزيكال بيبر يعني بتلاقي بيعطوك abbreviated edition او summary او كذا من نفس دار النشر اللي عامله نفس الكتاب. نعم. يعني بيكونوا عاملين تو فيرجنز، واحده سليم، انا عندي كده مثلا من هارفارد، تلاقي الفول اديشن يعني كبير وسميك 300 صفحه مثلا، والابريفيتد نفس التوبيك 50 صفحه. فهلا انا بالنسبه لي باخذها من ناحيه التطبيق، يعني انا بدي اياها هي انا مسافر على الطريق وبدي شغله على السريع، بقرا الابريفيتد. انا قاعد بالبيت او المكتب ومعي وقت، بقرا الفول اديشن.
ما بيغنوا عن بعض، في سوق الاثنين. هذا رايي الشخصي. نعم. انا بشوف يعني انا من الناحيه الشخصيه يعني اذا رجعنا مثلا لموضوع الاوديو بوكس مقارنه مع الكتب، يعني خصوصا بسموه الكتب هلا طبعا في كتب مثل يعني ما بتقدر الا يكون عندك الكتاب الفيزيائي نفسه، الفيزيكال بوك يكون معك، خصوصا عم نحكي رياضيات، عم نحكي فيزياء، عم نحكي كذا، بدك تشوف يعني ما في جرافس وابلكيشنز وكذا، ما فيك طبعا. بس ولكن في كتب مثلا مثل كتب البزنس، كتب تطوير الذات، روايات، كتب تاريخيه، كتب سياسي الى اخره، ممكن هي تنسمع. وانا طبعا بشوف ميزه الاوديو بوكس بالنسبه لي شخصيا انه انت مثلا تفتح الكتاب، نحن خلينا نقول سرعه العين ما بيقولوا اسرع من القراءه. فانت صحيح. بعد فتره يعني بعد مثلا كذا صفحه ببلش تشرد، لان انت اللي عم تقرا ابطا ما يعني ما خلينا بيعمل نقول لك عقلك عم بفكر في المعلومه. بيعمل لك فمثلا بروسيس فايلينج وتاخذ منها معاني او عبر. صحيح. ف انا مش من الناحيه الشخصيه، يعني انا دائما بفضل اذا اخذ يعني بفضل اوديو بوك عن الكتاب المقروء طبعا. اذا وبحط دائما 2x او 3x بسرعه عاليه، بسمع الكتاب بسرعه عاليه حتى دائما تركيزي يكون مع الكتاب ما يكون مع لاني بالكتاب العادي بتلاقي تشرد. مرات بشتري الاثنين، بشتري الاوديو بوك وبشتري الكتاب وبتابع، بكون عم بسمع وبتابع انا على بالكتاب الفيزيائي نفس الشيء. يعني هو خلينا نقول في سوق صاير للكل، للكتب الصوتيه، للكتب الفيزيائيه الفيزيكال بوكس، للاي بوكس كمان. يعني انا بشكل منوع، يعني مرات بقرا اي بوكس، مرات بقرا كتب فيزيائيه، مرات بسمع لاوديو بوكس وكتب صوتيه، ومرات حتى يعني بتقرا مقالات، بتشوف يوتيوب، بتتعلم من يوتيوب، في عده مصادر يعني لاخذ المعلومه يعني. المهم واحد يركز يعني على التعلم يعني اكثر من ايه واذا في من نقص، الفكره انه اذا في نقص، اذا بدنا نحدد المكان، اذا في نقص بالماركت بالعالم العربي باحدى السيكتورز اللي ذكرناها، مثلا تعطي ملخصات لكتب او تعطي اوديو بوكس او كذا، هي كلها يعني نو برينرز انه الواحد، انه هي ميك سنس انه حدا يدخل بهالمجال ويعطي اوفرنج ما، لانه في ريسبشن، في ريسبشن، لانه كلنا بتجي من تقبل الناس للتكنولوجيا. وهلا في تقبل التليفون، يعني ما حدا بينكر انه السمارت فون من الكبار بالسن للصغار بالسن يونانيمس كله بيقبله، فهي ميديم او وسيط لانك تنشر هالكونتنت عن طريقه. هي ومرات يعني مثل ما قلت تكون عندك من موبايلك مثلا للاي بوكس لا الى اخره. يعني عندي مثلا كندل وعندي الموبايل وعندك الكمبيوتر واللابتوب واودبل، يعني في هالكولكشن الكبير. المهم واحد مثل ما بقولوا يستفيد، واذا في فرص يعني يعني في فرص انا بشوف. هي المشكله اكثر بالسوق، هل انه نحن شو بقولوا بدنا الناس يعني تتعلم، او خلينا نقول تتعود اكثر على القراءه، انه تقرا اكثر. تماما، لازم تقرا اكثر، فاي وسيط هو بيساعد الناس تتعلم، وما بتقرا بس لهدف القراءه، هدف التعلم. فاي وسيط بيساعدني انا على التعلم اكثر فما في مانع، حتى لو كان يوتيوب يعني حتى لو كان فيديو. صحيح. صحيح. في ننتقل خلينا نقول الموضوع الأخير لحلقتنا، هو موضوع اليوتيوب خلينا نقول والنشر على اليوتيوب. عم بشوف أنا في كونتنت كرييترز بعدة مجالات، تلاقي مجال الأكل، مجال حتى الموسيقى، مجال السفر، مجال تعليمي، الاقتصادي، تعليقات سياسية، الكوميديا. فصار اليوتيوب مثل منصة يعني واسعة يعني للناس تعطي خلينا نقول أفكار وتعطي طروحات جديدة. فأنت إيش تعليقك يعني على الموضوع؟ اكيد ما في شك. يعني فينا نحكي على حالنا، نحن عم ننشر عن طريق المنصه هي. يوتيوب ولحد ما اصغر بنقول فيسبوك
وباقي المنصات السوشيال الاجتماعية ميديا يعني كل المنصات الاجتماعيه. كلها بتدرجات، لأنه كل واحدة بتفرض فورمات محدد. يعني لو يوتيوب بيعطيك الفول فيتشر، وفي ناس بتعطيها من 10 minutes 10 دقائق لساعة ساعتين ثلاثة، ممكن تنشر بأي طريقة. المهم كتير سهلة اللي تدخل فيها إذا الموضوع حلو، الموضوع في له متابعين، في لك إمكانية كبيرة إنك تنشر وتنتشر يعني تنتشر القناة اللي عم تنشر فيها، أو التوبيك أو البرنامج اللي عم تنشر فيه. حتى في درجات برودكشن كبيرة بروفيشنال عم تتجه بهالناحية هي يعني. طب انت فيك ككونتنت، من كونتنت كريتور شو ممكن تعمل بزنس؟ كيف يعني قصدك الريفينيو كيف بيجي بهالناحية؟ انه ممكن عندك يعني اول شيء عدد دعايات اليوتيوب يعني دعايات اليوتيوب يعني مبلغ صغير ادفرتايزنج. عندك باتريون هي بيجي العالم بيعملوا لك سبونسرشيب، يعطوك سبونسرشيب في بس عاده عنها. هل هو منتشر في الوطن العربي؟ يعني مش منصات باتريون ما بشوف حتى ما انا بعرف بس في منهم حاطين باتريون اكونت باتريون بس. بتجي يعني تدفع مبلغ بسيط انك تكون ممبر او داعم لهالشخص هذا، وبتدعمه ليقدر يعمل كونتنت. وفي كتير يعني مثلا محطات على اليوتيوب بيعتمدوا على هالمجال كثير، يعني شهر بشهر لازم عندهم تارجت، انه مثلا لازم نجمع $5000 هالشهر لحتى نقدر نعمل ببلشنج. وفي طرق تانية مثلا مو جيف اويز، بس مثل برودكتس مربوطه فيك، يعني البراند تبعك بتعمل منه برودكتس، مثلا تي شيرت شو اسمه، ما ميرشندايز، بعرف كابس مثلا، نوع في ماركات، شغلات. مشكل كثير. وكمان في كتير سورسز بتنشرها وبتخلي العالم تفوت على الستور تبعك، على الويب سايت تبعك، ومن خلال الشانل فيك تعمل له مونتايزيشن. فيك تعمل سبونسرشيب، يعني مو تحديد غير الادفرتايزنج راندوم بيجي من جوجل. فيك تعمل انت انه حدا يعمل لك يا اخي انا بعمل لك سبونسرشيب للحلقه، شو بتكلف حلقتك برودكشن، بس احكي لنا عن المنتج تبعنا لمده 30 ثانيه او لمده دقيقه، بعطيك كود ديسكاونت كود بالاخير، بتنشر انه والله الفيديو تبعي سبونسر من كذا كذا كذا، وراح احكي عنه باخر الفيديو. ستي تيوند لوقتها. ففي كذا طريقه، لتعمل من مونتايزيشن يعني، او تطلع منه يعني كانكم. اوكي. وكمان طبعا اذا واحد بيسوي شيء موضوع تعليمي يعني كمان educational، ممكن يطلع منه كورسات مثلا، يطلع منه ممكن يطلع منه بزنس انجيجمنت، مثلا سبيكينج انجيجمنت، مثلا تعال جامعه فلانيه اعطينا محاضره، او تعال عمل محاضره بهالمجال هذا. يعني هي بتجي مثل في الناحيه التعليميه. في ناس بيعرضوا بيرسونال كوتشنج، انه بيعلموك سكيلز ومهارات جديده. ف بيعملوا فيرتشوال او ان ريل لايف سيشنز، انه سجل عندي على الكلاس، ساعه مبلغ اللي هو، وبعطيك ساعه ونص تريننج بهالمجال هذا، كوتشنج او تريننج بهالمجال هذا. ففي انواع كثير يعني حسب مثل ما انت حسب الكونتنت اللي عم تطلع فيه. مثلا عاده اذا الكونتنت سياسي وله متابعين كتار، فيعني بيميلوا اكثر ناحيه الادفرتايزنج، لانه هن بدهم يدعموا الكونتنت تبعهم، يا بيكون باتريون يا بيكون ادفرتايزنج. بدهم يدعموا الكونتنت تبعهم وما بدهم يطلعوا يعني يكونوا مساقين من حدا، او ممكن تكون اكستنشن لمحطه، يعني محطه فيزيكال ريل لايف. وعاده مثلا الجيمرز بيكونوا اكثر ميالين لانه يعملوا لهم سبونسرشيب من شركات جيمنج او ما شابه هذا. بس مثل حكينا انه كثير محدود هذا المجال الجيمنج تحديد. الكونتنت العام اللي يعني بيتارجح من سياسي لترفيهي لتعليمي، هذا اكثر عموميه وله استمراريه اطول بيكون. طب بس هل ممكن انه يصير منه وراها شركه؟ هل ممكن يصير من وراها شركه؟ ممكن يصير من وراها شركه، وفي امثله كثير على هالمجال. يعني احد اكبر اللي بعرفهم وبتابعهم اسمه فيليب تفرانكو مثلا، عنده شركته الخاصه اعلاميه، يعني هو اعلامي مستقل، وعنده كادر من 6 أو 7، وشغلتهم يعملوا برامج سياسيه، يعني اخباريه اكثر ما هي سياسيه، يعني بيتابعوا الوضع، تعليق بيعطيك تعليق على اللي صاير، بيعطيك ملخص حلو لمده يعني 10 دقائق، شو صار امبارح بالتحديد، شو صار امبارح،
ومره بالاسبوع بيعطيك ملخص اللي صار بالاسبوع كله، بيكون موضوع كبير بيركز عليه بكل الحلقه. وفي عنده كادر، وفي عنده يعني الشانل تبعه، ففي عنده كذا برنامج. برنامجه الاساسي فيليب فرانكو شو، وفي عنده برامج ثانيه الكرو الكادر تبعه بيعملها، وبيعطوا خلينا نقول وش جديد للمحطه، فهي محطه اعلاميه فممكن يعني. بس ما بتشوف انه موضوع يعني هذا الموضوع انا شايفه منتشر اكثر في امريكا ما انه يكون منتشر في الدول العربيه؟ ايه هلا نحن اذا نحكي يعني اقول لك شغله، هون عم نحكي عن موضوع السياسه، والسياسه بجوز موضوع شائك بالوطن العربي بالتحديد. يعني مثلا مسموح تحكي بهالامور هون، مو يعني مسموح تحكي. مو بحكي على هالموضوع يعني، بس بحكي انه بشكل عام ككونتنت يعني على اليوتيوب. ايه هلا هنيك بجوز كلها مرجعه لكيف الفاينانسنج بصير، حكينا فيها باول السيري ما هيك، انه كيف بصير الفاينانسنج هون. ممكن العالم اندفجولي في كثير يعني. هلا فيليب فرانكو بيجي عن طريق باتريون مصاري، وعندهم ستور خاص فيهم، فعنده اندبندنت سورس اوف فاينانسنج، ما بده حدا يعمل له سبونسرشيب. فاذا انت عم تدعم من مؤسسه، ممكن تندعم من هالمؤسسه بيعطوك مصاري they sustain you، بس بحال تخسر استقلاليتك يعني. فانا ماني شايف في حالات خاصه، بس الكواليتي ما بعرف اذا فيك تقول عنها انه هي بزنس يعني. لساتها انه واحد محظوظ وعنده متابعين له، فبالتالي ما انا بالضبط انه لها الكونتينيوتي. بس ميزه موضوع الاخبار انه ما بتخلص، كل يوم في خبر جديد، كل اسبوع في خبر جديد ممكن تركز عليه وتعطي يعني نوع من السخريه الناقده لهالمجال هذا، وله رغيبه. هذا الموضوع له رغيبه، بس بهالمجال بالتحديد يمكن لا. في عندك يعني مثلا عم بيطلعوا حتى مو بس الاخبار، اخبار فنانين، اخبار المطربين الى اخره، كمان عم بيطلع برامج كمان على اليوتيوب. يعني الاخبار ما بتخلص يعني، من ناحيه قصدي الاخبار ما راح تخلص. مثل مثلا بس هل ممكن تتحول هي لشركات اعلاميه؟ هلا بالوطن العربي. بامريكا نعم اكيد لا يعني. بامريكا انا بقول لك بامريكا ايه، جوابي انا بامريكا ايه، في قصدي في مثال او في يعني اكزامبل للسكسس، اكيد في سكسس موديل ونشر. هلا بس في اسباب ثانيه ليش هذا ما عم يشتغل بالوطن بالعالم العربي. منها مثل ما قلنا الفاينانشال شانلز، يعني المصاري من وين بدها تجي، كيف واحد بده يجي ريفينيو، كيف بده يسستين هي صعبه. هلا ما بقول مستحيله، بس يعني نحن حكينا فيها انه ستارت اب بشكل عام بالعالم العربي صعب تطلع، لانه انا بشو عم بعمل انفستمنت بهالحاله. لأن انا بالنسبه لي هون بقول لك اوكي انا فهمان البزنس موديل تبع فيليب فرانكو، اوكي فيني احط $10 بالشهر مثلا، او 5 bucks per week اللي هو بحط فيه. بس هنيك ما أنا واضحه. هلا ممكن اذا في دوله عربيه كراكت هالمعادله هي اللي هي اكثر من ناحيه الفاينانس، اقل من ناحيه الدليفري، بتطلع شركات بهالناحيه بهالمجال يعني هل هذا. هل هل ممكن بتشوف انه ممكن يكون مثلا في سبسكريبشن بيس لا يعني خلينا نقول الكونتنت كريترز، ولا يعني مضطرين يكون هذا الشيء مجاني؟ اذا يعني انا من المشكله رايي عم بشوف انه لا، كل شيء لازم يكون مجاني يعني. ما عم بشوف إنه ناس انه يباع. يا مدفوع ناس تدفع يعني. بامريكا بشوف الناس يعني عقليتهم انه اوكي يعني انه انا مهتم بالموضوع وانا معجب بالشخص فانا بدفع. بس هل هذا الشيء ممكن يطبق في الوطن العربي؟ ما هو اللي عم يصير انه بتشوف البوبيلر اندبندنت، ما اتذكر يمكن احد اسمه احمد مسعد ما بعرف، يمكن اردني، شاب اردني عنده ملايين يعني، عنده 2 3 مليون متابع مثلا. اذا بتلاحظ هذا اندبندنت ما عنده حدا دعمه، فالطريقه الوحيده اللي بيقدر يعني ريكفري يدخل لحاله ادز. الفيديو تبعه بيكون في كتير ادز. تمام. في اعلانات، اعلانات. مثلا ممكن يكون في سبونسرز، ممكن يكون ومنتجات، يبيع منتجات. هذا الشخص هذا مثلا مثال عم اعطيك اياه لانه فعلا لو كواليتي برودكشن، بس له متابعين كثير. فبتشوف انه الاكزامبل هذا انه في كثير ادز من تحت، وبالتالي اذا بدك تشوفه وانت شخص مهتم بهالشخص هذا، رح تشوف الفيديو فور فري، بس هو رح يجي ريفينيو على الاد. غير هيك يعني ماني شايف طريقه ثانيه هنيك انه تقدر تعمل بزنس كونتينيوس بزنس لتنشر تخلي البزنس تبعك سستينبل وماشي، وعم تقدر تضل تنشر يعني بشكل منتظم. مثل ما قلت انت هون التقبل اكثر لموضوع السبسكريبشن. اذا بتقول لي اوكي انا بعطيك فري كونتنت هيك لهالليفل هذا، اذا بدك تفوت بدك يعني غمق بالحكي واعطيك اناليسيس وفوت بهالمواضيع، بدك تكون ون اوف ماي مثلا باتريونز، او تكون من المتابعين تبعوتي يعني يعني في عندك سبسكرايبرز. مثلا القنوات اللي بتحكي
حتى القنوات الماليه مثل هذا اللي بيحكوا عن الاقتصاد، القنوات الاقتصاديه مثلا مثل ديفيد رامزي مشهور هذا، عنده اعتقد مثل سبسكريبشن، يعني عنده بلاتفورم خاصه بحكي فيها التفاصيل اكثر اعتقد. او صحيح. فاللي بيصير انه هدول اللي عندهم امكانيه يكون عندهم فصل كامل بين التو اوفرينجز بيستخدموا يوتيوب كادفرتايزنج بلاتفورم. تمام. يعني تابعني على اليوتيوب، تعرفني انه انا واحد فهمان، بس بدك تفوت معي بالغميق، بدك تكون سبسكرايبر ومثلا عندك مجازين محدده. بس يعني اذا بترجع بتطلع الليفل الاعلى، عم ياخذوا نفس الموديل لاي شركه اعلاميه، اي شركه ميديا. يعني ما في فرق بين انه يعني بنحكي على فيليب دي فرانكو، هو اندبندنت كمثال يعني. بس هو شركه يعني صح قدر ياسس شركه، بس بالاخير هي شركه ميديا، شركه اعلاميه مثل اي شركه اعلاميه ثانيه استابلشت. تشترك فيها بيجيك الكونتنت البروفيشنال، ما بتشترك فيها بتحضر الكونتنت فري على التلفزيون على اليوتيوب. اوكي. وهل انت عم بتشوف انه في يعني هل ممكن هالكونتنت ينافس كونتنت المدفوع مثلا من الشركات الكبيره مثل ام بي سي جروب؟ هلا ممكن، بس هاي بقى نحن ما دخلنا موضوع اعلام، يعني احنا انا ولا انت كاندبندنت كونتنت كرييتر، هلا انت دخلت عملت شيء مجاني حلو كتير والناس يعني في متابعين وفي هيك، بس هل انا بدي انا احوله لشيء مدفوع، يعني اصير شركه اعلاميه بالاخير في دفع، في فاندنج يعني بده يكون للشيء. هل وقت يصير بقى شيء مدفوع هذاك الوقت الناس رح تتوجه لا انا بدي قناه مثلا، قنوات خلينا نقول بسموه established يعني موجوده في السوق من زمان ومثل ومعروفه مثل ام بي سي، ولا انا هل ممكن انا ادفع لاندبندنت كونتنت كريتور؟ هذا بقى السؤال. السؤال هون وفي حسب السؤال دائما. انا كمهندس بقول لك it depends، يعني شخصيتي انا كمهندس بقول لك it depends حسب الكونديشنز، حسب المستهلك هل هو مستعد انه يدفع لهيك كونتنت او لا. حسب انه المنافس، اذا عم نقول منافسي انا هي شركه استابليش، بيجوز يفوتوا يبلعوا المنافس الصغير مثلا، او يشتروا كليا ابرايت. حسب المستهلك يعني طبيعته البيهيفير تبعه. انه مثلا انا ما بتابع الا اذا كان الكونتنت يعني اذا كان بدي ادفع لك فلازم يكون الكواليتي تبع الصوره والصوت والكذا 12 مو 10 12. اما اذا انت بدك تيجي اذا فري بسامحك، يعني انا مسامحك لاني ما دافع لك شيء. بس اذا بدي ادفع لك يعني ماي اكسبكتيشن هلا بيجوز كمستهلك عربي يكون الاكسبكتيشن تبعه مثل لك فوق ال 100%. فما بعرف، هلا الجواب انا جوابي انه ديبندز، يعني ممكن بس نترك للمتابعين هن يجاوبوا. يعطونا يعني اذا بيعطونا يا ريت يعطونا هن شو رايهم. بيجوز لا، بيجوز بيقول لك لا انا لي راي سواء كان فري او مو فري، انت عم تقول لي اصرف وقت اتفرج عليك، بجوز لي راي. ف it depends. تمام. الله يعطيك العافيه محمد اليوم. لا كان حلو الحديث كثير يعني كان طويل والله يكون يعني فان. هلا طويله بس عم نحاول قد ما فينا انا واسماعيل نختصر قد ما فينا. ان شاء الله تكونوا تسليتوا معنا وانبسطوا، ومنتظركم ان شاء الله الحلقه الجاي بيكون موضوع تاني احلى ان شاء الله.